السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي التلاميذ الجد المشترك. إن شاء الله نشوفوا لا بارتي الثانية ديال الشيمي، الموديل ديال لاتوم، لا كونفيغوراسيون إلكترونيك. هاد لا بارتي هادي اللي تري انتريسون. على بركة الله نبداو بالسؤال الأول ولا بالتمرين الأول. répondre sur le cahier d'exercice par vrai ou faux. L'atome de magnésium عندها 12 électrons. structure électronique ديالها هي K2L2M8. إلا جمعنا 8 زائد 2 10 زائد 2 هي 12. C'est vrai. Donc c'est une valeur, c'est une réponse qui est vraie. Le niveau d'énergie correspond à N2 est saturé avec 8 électrons. Pardon, j'ai pas remarqué. La couche الأولى كتكون فيها 2، الثانية خصها يكون فيها 8، بالعكس ماشي 2 وكندوزو ل8 حتى كنكملو هنايا 8 عاد كندوزو نعمرو الام. دونك سي فو. désolé j'ai pas remarqué. دونك هنايا K2 هنا كاين العدد 8 زائد 2 زائد 2 هي 12. سي فغي، ولكن لاكوش الاولى فيها 2، الثانيه فيها 8. خصنا تنعمرو الثانيه عاد ندوزو الثالثه ونحطو فيها 8. ما يمكن نحطو 2 وندوزو الاخرى ونحطو فيها 8. لا العكس، هاد 8 هادي خصها تجي هنايا وعاد هاد 2 هادي خصها تجي هنايا العكس. دونك سي فو. لو نيفو دينيرجي كوريسبون N2 يعني هاد لا بارتي 2 ساتوري افيك 8 الكترون. وي يعني الماكسيموم ديال هاد الانرجي هادي كيكون فيها 8 الكترون. دونك سي اون ريبونس qui est juste. Si deux atomes ont le même nombre d'électrons externes, عندنا جوج atomes عندهم le même nombre externe du valence, ils auront la même structure électronique. عندنا جوج ديال les atomes عندهم le même nombre externe d'électrons ou de valence. Ils auront le même structure électronique. C'est pas forcément. يقدر يكون عندهم لو ميم نومبر ولكن الاولى فيها عا جوج ديال لي كوش والثالثه فيها الثانيه فيها ثلاثه ديال لي كوش. سي با فورسيمون انه جوج ديال لي زاتوم عندهم لو ميم نومبر ديليكترون اكسترن. نعطيكم مثال الاولى. نعطيكم هذه، نعطيكم جوج امثله. وهذا المثال المثال الاول ثاني انا ندير عليه التعديلات. هنا ندير 8، هنا ندير 5، وهنا ندير 8، وهنا ندير 5. هذا هو الجواب. سي دو زاتوم، هادو جوج ديال لي زاتوم، هذه الاولى وهاد الثانيه، ont le même nombre d'électrons externes. عندهم les électrons externes plutôt. هنا 8. فوالا عندهم les mêmes électrons externes. هو هذا، ها الاول 5 والثاني 5. Ils auront le même structure électronique. واش عندهم même structure électronique؟ دونك هاد لا structure هادي هي هاد لا structure هادي؟ نو. واخا كيكون عندنا لو ميم نومبر اكستيريور في لاكوش اكسترن، ماشي بالضروري يكون عندنا لي ميم structure électronique. دونك سي فو. Voilà. Choisir et recopier sur le cahier la bonne réponse. Sur les couches KLM, on peut placer le nombre infini d'électrons? Non. On dirait le nombre infini, qui est un nombre déterminé. Le nombre d'électrons? Oui. On dirait le nombre des électrons. Le nombre des électrons qu'on a. Un nombre limité d'électrons
pour chaque couche. Oui, bien sûr, un nombre limité محدد. لا كوش الاولى كيكون فيها جوج، لا كوش الثانيه ماكسيموم كيكون فيها 8 ولا كوش ام كيكون فيها 8. Voilà. Sachant que le nombre des charges d'atomes aluminium عندها Z كتساوي 13. La structure électronique ديالها واش K de L1 إلا درنا جوج زائد واحد واش هي 13 خطأ. 8 زائد جوج 10 زائد 3 هي 13 دونك هذه هي الصحيحة. دائما زاد كتساوي 13 خصنا نشوفوا المجموع ديال هادو واش 13 ونردوا البال ان هذه خص يكون فيها جوج وهذه في 8 عاد 3 ما يمكنش نحطوا 3 هنايا عاد ندوزو ل 8 دائما كنمشيو اون بروغريسيون. كا دو ال 8 8 اللي درنا 8 زائد جوج 10 دونك هذه خطأ. l'atome de sodium dont le numéro atomique est égal à 11 possède sur la couche externe 11 الالكترون. لا كوش اكسترن ديالها واش 11 الالكترون ولا ان الكترون ولا 8 ديال لي زالكترون. خصنا نعرفوا باش نعرفوا خصنا نديروا لي كوش ديالنا وما هادو لي كوش. 11 هي جوج زائد 8 ها هي كتساوي 10. شحال بقى لينا باش نوصلوا ل 11؟ بقى واحد. اذا لا كوش اكسترن هي هذه، هي الطبقه الخارجيه هي ام. دائما لا كوش اكسترن ام. شحال فيها؟ واش فيها 11 الكترون؟ نو. فيها ان الكترون؟ وي فيها ان الكترون. فيها 8 الكترون؟ نو. دونك لا كوش اكسترن فيها سولمون ان الكترون. دونك هنايا كنكونوا سالينا التمرين الاول. ندوزو للتمرين الثاني. Quelle est la configuration électronique des atomes suivants? La configuration électronique. غنبداو بالاولى. غندير لا ريفيرونس ديالي الاولى. شحال فيها زد؟ فيها 4. اذا الاولى كيكون فيها جوج والثانيه يكون فيها جوج. سي با لا بين باش نديرو الثالثه. جوج زائد جوج كتساوي 4. دونك هذه لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال الاولى. لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال الثانيه عندنا 13 جوج زائد هنا كتكون فيها 8 8 زائد جوج 10 بقى شحال بقى باش نوصلوا 13 بقاو 3. دونك هذه لا كونفيغوراسيون ديال الالومنيوم. غيبقى لنا الفوسفات. نديرو لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديالها عندها 15 دونك هي جوج زائد 8 ها هي جوج زائد 8 هي 10. شحال بقات باش نوصلوا ل 15؟ بقاو 5. دونك كاين لا كونفيغوراسيون الكتريك دي زاتوم سويفون. دونك هذه ديال البور وهذه ديال الالومنيوم وهذه ديال الفوسفات. دونك دائما ما كناخذوش بعين الاعتبار لو نيوكليون، كناخذو بعين الاعتبار لو نيميرو اتوميك هو اللي كيحدد لينا لو نومبر ديال لي زالكترون. Exercice 11. Un atome possède 7 électrons dans son cortège électronique. يعني في la cortège électronique ديالها فيها 7 électrons. Donnez la répartition électronique de l'atome son état fondamental يعني l'état ديالها الاول. دونك 7 هي جوج زائد دونك هاد الطبقه هذه واش غنديروها لنا؟ دونك شحال بقات باش نوصلوا للسبعه؟ جوج زائد 5. دونك هذه سي با لا بين باش نديروها لا كوش ام ما صالحاش لانها ما غتعمرش غتبقى خاويه. فقط عندنا 7 ديال لي زالكترون صافي دير 5 زائد جوج هي 7. الطبقه الاولى نعاودها ديما كيكون فيها جوج. الطبقه الثانيه خصنا نكملوا 8 عاد ندوزو للطبقه الثالثه. بما ان حنا عندنا 5 مازال ما كملناش 8 نحبسوا هنايا. دوني لا ريبارتيسيون الكترونيك دو سيت اتوم سون ايتا فوندامونتال. هذا ليتا فوندامونتال. ما معنى فوندامونتال؟ يعني هاد لاتوم هذه مازال ما اكتسبت ولا فقدت باش تولي ستابل. بريسيزي لو نومبر d'électrons de valence. دونك هنا شنو كنلقاو؟ كنمشيو لاكوش اكسترن. لاكوش اكسترن شحال العدد في لاكوش اكسترن؟ هي لو نومبر هو 5. دونك لو نومبر هو 5. لاكوش اكسترن هو اللي كيعطينا لو نومبر ديال الالكترون في فالونس. دونك هنايا 5 كنكتب هنايا 5.
ندوز التمرين الموالي. La structure électronique du silicium هو هذا. Le noyau de cet atome possède 14 neutrons. Le noyau فيها 14 neutrons. Quel est le numéro atomique ديال silicium? Donc le silicium. باش ناخذ le numéro atomique عندنا النيوترون هو 14. Donc هنايا Z est égal كنديروا المجموع ديال هادو، المجموع ديال الارقام اللي كاين في لا ستركتور الكترونيك. 8 زائد 2 10 10 زائد هاد 4 هي 14. دونك Z est égal à 14. Combien d'électrons de valence possède هاد l'atome? دونك الفالونس دائما كناخذوا لاكوش الاخيره هي هذه. لاكوش الاخيره شحال فيها لو نومبر d'électrons فيها 4. لو نومبر هو 4. Donnez la représentation symbolique de l'atome. باش ناخذوا la représentation symbolique خصنا nucléon A. شنو هي A? A est égal à Z plus N. شحال هي Z؟ هي 14 plus النيوكليون شحال عطاوها لنا؟ ها هي نيوترون N كتساوي 14. ها هي N كتساوي 14. donc la même chose 14 est égal 10 plus 10 20 هي 28. donc A كتساوي 28. alors دابا نقدروا نعطيو la représentation symbolique. donc دائما كيف ما قلنا كنرجعوا لا غولاسيون اللي عطيتكم، هذيك لا فورمول اللي عطيتها لكم دوبوي لو ديبي هي هذه ديما كنخدموا بها. يعني ممكن نقول ريبريزونطاسيون سامبوليك ديال لاطوم كنعوضوا اكس. شنو هي هاد لاطوم هذه اللي كنخدموا بها؟ شنو سميتها؟ سميتها لو سيليسيوم. سيليسيوم فوالا هي هذه. السامبول ديالها هو اس اي، يعني كنعوضوها ب اس ماجيسكول و اي مينيسكول. هذه هو السيليسيوم. شحال ا ديالها؟ هي 28. لقينا ان ا ديالها كتساوي 28. شحال زد ديالها؟ هو 14. زد ديالها هو 14. دونك هذه لا ريبريزونطاسيون سامبوليك ديال لاطوم دو سيليسيوم. كنمشيو للتمرين الاخر. l'ion sulfure S2- au nombre de charges Z كتساوي 16. دونك هذه راه ديجا اكتسبت جوج ديال لي زيليكترون. calculer le nombre d'électrons ديال ليون سولفور. شحال هو لو نومبر ديال الالكترون؟ اولا زد في ديال في ليون سلفور. donc calculer le nombre d'électrons dans l'ion sulfure هو Z نيشان. donc le nombre est égal à 16. le nombre électron في ليون سلفور هو 16. Z كما قلت ديما هو le numéro atomique ou le nombre d'électrons. Donnez la structure électronique de cet ion. La structure électronique ديال هذا الايون هذا. alors la structure انا ديجا عندي واحد لوريجين وغنموديفيها. فوالا عندي هاد لا ستركتور. دونك غنعوض عندي زد كتساوي 16. جوج في الاول دائما، 8 في الثاني. 8 زائد جوج شحال هي؟ هي 10. شحال بقات باش نوصل ل 16؟ بقات 6. 6 فوالا. دونك 8 زائد جوج 10 زائد 6 هي 16. دونك زد est égal à 16. دون لا ستركتور الكترونيك او لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال هاد الايون هي هذه. هنا يكون اون بتيت ريكتيفيكاسيون كما قلت لكم. لو نومبر ديال الالكترون هذا ديال النوايو ان نومبر دو شارج زد كتساوي 16. الوغ هنايا زد est égal à 16 وهاد الذره هذه ولا هاد الايون هذا اكتسب جوج. دونك شحال ولاو؟ هي 16 بلس
2 est égal à quoi? Est égal à 18. Est égal à 18. Donc, هنايا donner la structure électronique ديال هاد الإيون هادي خصها تكون 18 هنايا. دونك 8 زائد 2 10 شحال بقات باش هنا خصنا نديرو 8. علاش ولات لنا هنايا 8؟ لأنها سي اون كونفيغوراسيون ستابل. هادي ما غادا تكتسب ما غادا تفقد، غتبقى كيما هكا. دونك لا ستركتور الكترونيك دو سيت ايون هي هادي، elle est stable. دونك هاد زاد هادي اللي هي 16 ديال النويو. كلير؟ دونك حنا شنو علاش درنا هاد بلس 2؟ لان هاد الايون هذا الى غانيي 2 الكترون. دونك كيتزاد على هاد زاد هادي كيتزاد عليها جوج كتولي لنا 18. دونك العدد ديال لي زيليكترون ولاو هما 18. دونك لا كونفيغوراسيون الكتريك هي هادي. Quel est le nombre d'électrons sur la couche externe? La couche externe هي هادي. Le nombre d'électrons هو 8. Cette couche est-elle saturée ou non? بما انه فيها 8 مع تكتسب مع تفقد، donc elle est saturée. Donc le nombre est 8. Elle est saturée. Point final. Donc voilà a dit la correction. Voilà, j'ai commis une faute, d'abord elle a été rectifiée. Voilà, la question, l'exercice 14. Soit l'atome de l'argon, عندها Z كتساوي 18 وعندها A كتساوي 40. Représentez la répartition électronique de cet atome. La répartition électronique. عندها 18. عندنا 2 زائد 8 هي 10. خاصنا 8 باش نكملو 18. فوالا هذه لا ريبارتيسيون الكترونيك. عندنا Z est égal à 18. 8 زائد 2 10 زائد 8 هي 18. فوالا. Deuxième question. Quel est le nombre d'électrons de valence يعني les électrons externes كما كتشوفوا هنايا. Le nombre في la couche externe هو 8. Donc est égal à 8. Voilà. Que peut-on dire de toutes les couches électroniques de cet atome? Que peut-on dire de toutes les couches électroniques? Donc la couche électronique est saturée. Et ou نقولوا stable. Donc stable لأنها ما تكتسب مع تفقد هاد الارغون هذه. لأن عندنا 8 زائد 2 اللي هي 10 هذه ساتوري وهذه ساتوري وهذه ساتوري. لأن لا كوش الثالثة ما كتفوتش 8. Donc la couche est stable. Le nombre de charges de l'atome de chlore est 17. Donnez la répartition électronique de Cl- dans son état fondamental. Donc donnez la répartition électrique de l'ion chlorure. Alors, on dirait 17. هي عندنا 8 زائد 2 هي 10 بقات 7. هذه هي ديال الكلور. هذه ديال الكلور. دابا هاد الكلور هذا شنو وقع له؟ اكتسب واحد، اكتسب الكترون. هذاك الالكترون غيتزاد مع 7 غتولي هنايا 7 بلس 1 لانه اكتسب الكترون. شنو غيولي؟ غيولي لا كونفيغوراسيون الكترونيك فينال ديالو هي شنو؟ هي هنايا 8. دونك هذه لا كونفيغوراسيون الكتريك فينال ديال ليون كلورير وكيكون ستابل. Donc هذه la configuration stable. Comparez la structure électronique de l'ion Cl- à celle de l'argon. إلا قارنا هذه مع l'argon c'est la même chose. شوفوا معايا هذه وشوفوا معايا ديال l'argon. Voilà. نلقاو c'est la même chose. Donc c'est la même configuration électronique. C'est la même configuration
électronique. عندهم la même configuration électronique. Ils ont la même. Ils ont la même configuration électronique. Voilà où كنكونوا سالينا هذا السؤال. ندوزو التمرين الآخر. Soit les atomes de sodium et de magnésium, écrire la configuration électrique d'atomes de sodium et de magnésium. Voilà, déduire les configurations électroniques des ions. On a le sodium ou le magnésium parce qu'ils ont déjà atteint Z ديالهم. Voilà, déjà حطيت Z ديالهم حيت ضروري خاصنا les Z. La configuration électronique ديال المغنيسيوم نديرو Mg sodium Na. عنده 11 دونك 8 زائد 2 10 بقى لنا هنا 1 باش نكملوا 11. Pour le magnésium Mg, la configuration électrique عنده 12. Ça veut dire 8 زائد 2 10 وكنزيدو هنايا 2. Déduire les configurations électroniques ديال ion Na+ ou Mg2+. Donc Na+, Na+. دائما شنو كنديرو في بالنا؟ كنقول انه هذا Na+ شنو وقع له؟ فقد الكترون. بما انه فقد الكترون هذا مشالو، دونك شحال ولاو عا هاد الجوج هادو. بما انه مشاولو هاد الواحد هذا، اذا لا كونفيغوراسيون اللي بقات هي هذه، هي لا كونفيغوراسيون ستابل. pour Mg2+. Mg2+. مشاولو جوج ديال لي زيليكترون، هاد الجوج هادو مشاو، اذا شحال ولاو هي لا ميم. لا كونفيغوراسيون ولات هي هذه. كيعطيونا لا ميم كونفيغوراسيون الكترونيك، يعني الفقدان ديالهم ديال لي زيليكترونات عطاونا les mêmes configurations électroniques. Que peut-on dire sur la couche externe? C'est la même. La même. La couche externe كيتشابهوا. Voilà. Donc هذه عندها 8 وهذه عندها 8.